كنت صغيرة، كان عندي 14 ans. نقصي ال live، نقصي ال live. صح، قلت لك هي كان عندي 14 ans، عرفت واحد، انا كنت صغيرة، كنت عادة نقرا في 14 ans، فالزايدة انتيا فالزايدة؟ زايدة في 98. 14 ans، اللي كانوا يقروا في قرايه وانت كنتي تعرفي في واحد، ياك؟ ها. عاد تعرفي الصحابات والحشوة وكاع. تبع حاكمي فيك شيرات. تقدري تقولي. صح، روحي. هيا قلت لك عرفت واحد 14 ans، يا زعما كي تعرفي هو كان عنده كان 21 سنة هذاك العام. هيا كان زعما يحكي لي بالهضرة ومنها، وكي تعرفي انا طفلة صغيرة كنت نروح فيها. كنتي عندك واتساب ولا عندك فايبر ولا عندك تليفون ولا ماسنجر؟ كان عندي تليفون. باش نعرفوا، باش نقولوا للامهات يعسوا رواحهم. ايوا، في التليفون باش كان يعيط لك؟ Appel normal. امك ما كتشوفك يعيط لك appel؟ كنت دايرته بالتخبية يا سليمة، باينة. بتخبي كي تدخلي داركم تحطيه؟ نخبيه في ال chambre ولا وني عادي، من بعد نرفد. كي الفرخ، كي شغل عندك فرخ مخبيته normal، امك ما كانش فيك خشك. خليني نهضر معاك من نيتي، امك ما والله كانش ما كانوا يفيقوا لي. خليني نقول لكم بعد. خليني نسقسي وبعد هضري، مادام ماناش مقلقين، انا قاعدين، روح. ايه، من بعد فاقوا لي. L'essentiel، هيا السيد عيالي زعما جايبها مورايا، بغا يحشي لي خاطر نقبضت له. ايا كي نقبضت له سليمة اختي، نجيكم الاخر، شغل حشاها لي وخرجني وصرا اللي صرا، وانا ما كنتش لا. عارفه أنا. لا لا لا، يشطب صرا اللي صرا، ما هي؟ ها كي تعرفي. لا، انا ما نعرفش، ما كنتش معاكم اختي، ما نعرفش، نعرف على حدي انايا. شا صرا؟ قولي لي. شوفي سليمة اختي، انا ما كنتش عارفه بلي هذاك اللي صرا هو اللي normalement ما يكونش. ايه، بصح انت على مين كنتيش عارفه شدك الغرام اللي حزق؟ انت علاش تروحي تصاحبي كاع اصلا شير؟ علاش كنتي باغا تصاحبي شير؟ شا هو لا غرضك؟ شوفي، انا يعني نسقسي فيك هكا ماشي باش نحشمك ولا انا باش الناس اللي تفرج فيك تدي العبره. شا هو الغرض تاعك من انك باغا تعرفي واحد وتخرجي معاه باش ديري معاه واش؟ ها كنت زعما مع البنات وكاع، زعما كاع عندهم الصحاب ومنا، زعما تباني لهم جايحه كي ما عندكش صاحب، فهمتي؟ شفتوا الخلطه؟ شفتوا؟ ايه، صح. هاي هيا قلت لك كي صرا اللي صرا، انا ما كنتش عارفه بلي هذاك هو اللي normalement ما يصراش، انا كنت حاسبه غير هكا وين عادي. اداك؟ وين اداك؟ وين اداك؟ والله ما نكذب عليك، وقال دار صاحبو ولا، والله ما نكذب عليك. شحال كان عندك من عام؟ 14. يعني mineur؟ Oui. ما درتو له والو؟ يا ودي خليني نكمل لك. انا تما بعد انا ما كنتش عارفه، راني نقول لك بلي ما كنتش عارفه بلي هذاك هو الشيء اللي normalement ما يكونش. يلا بعد هو. سكت على الحكايه، واحد ما سمع، غير انا عارفه بواش كاين. اه رسول الله. هاي روح يا نهار اجي يا نهار، ولا عندي 17 عام، كنت نقرا في ال lycée، بدينا نقرا على هاد الصوالح، زعما بلي الطفلة هاي كيفاه هاي كيفاه. هيا كي عرفت بلي الطفلة بلي كي تفوت c'est bon، الغشاء البكارة تاعها جايك شغل غير عند الدخلة، شغل بصبعك قادرة تكملي صوالحك. انا بديت نرجع انا في la mémoire، عرفت بلي يا ودي، قلت يا الطفلة هذاك اللي صارلك ها هو ها هو. الله. حكمت اختي الكبيره، انا قلت حكي اختي الكبيرة توقف معايا وكاع. هيا حكيت لها، قلت لها يا اختي روحي نقول لك ها كيفاه ها كيفاش صرا. شفتوا؟ دقيقة حبيبتي، دقيقة عمري، دقيقة دقيقة. شفتوا، انا des fois نشكر الڨور على انهم يعلموا العلاقة الوانطية في à l'âge de 10 في l'école. انا نشكر الڨور. ها هي 14، المعرفة الوانطية ما كانش عندها. لو كان كانت عندها المعرفة الوانطية وخبرتها امها على تجربة دنماركة بطريقة علمية، لو كان ما صارهاش اللي صرا. يلا كملي. واش كنت نهضر انا؟ نعاود. قلتي خبرت اختي، راني معاك، راني معاك، انا متبعتك غاية قلب ورب. قلتي خبرت اختي على الشيء اللي صرالي. هي خبرت اختي، قلت لها كي اني نقول لك كي ولا عندي 17 عام خبرت اختي، قلت لها شوفي شوفي شا صرا شا صرا. اي اختي ما امنت ومنا، قالت بالك لا، بالك كذا، بالك لا. قالت لي لازم نقولوا لماما وكاع. هي قالت لها، كي قالت لماما تعرفي شا صرا، المهم تقلبت الدار ومنا، قال لك ندوها للطبيبه، ندوها للطبيبه. هيا رحت عند الطبيبة، قالت لهم بلي الطفلة يدي c'est bon خسرة وقتها مقضية صلاح وكامل. ايا نعيد فيهم، قلت لهم ما تخبروش بابا ومنا منا. قال لك لا نخبروه، خبروا بابا. ايا كي خبروا بابا. هذاك النهار ما نبغيش نتفكر parce que صرا فيها واحد l'émotion. غير قولي لي، قولي لي شا صرا حبيبتي، غير قولي normal باش الناس تعرف عمري. وانا نبكي وبكينا كاع، ماما تبكي، المهم. حشاها لك، حشاها لك، كنتي صغيرة بنتي، كنتي bébé. كنت صغيرة. كنتي bébé عمري، كنتي bébé 14 بنتي. هيا من بعد حبسوا لي القراية، كنت انا برافو نعرف عليك. نقرا وكنت نحب نقرا. برافو عليك حوجي. انا كان كنت بلاصتهم ما نحبسكش قرايه ونحفزك، نحفزك ونهدرك، واللي صرا صرا، ça y est، puisque عرفتي دشي بلي كاين صرا، ça y est، توعديني بلي ما يزيدش يصرا وتكملي قرايتك وتنجحي، الغل هذاك تحطيه في نجاحاتك وفي قرايتك. oui، normalement كانت حتكون هكا، ومن بعد قالت لا ما تقراش تاني، زيد تعاود الحالة ومنا خافوا يا قعدت عليك. في الدار. خافوا عليك، بصح fallait pas. دقيقة حبيبتي، دقيقه. ننصح اي ام تطيح في نفس الغلطه، خلي بنتك تقرا، سامحيها. عبالكم باللي شوفوا السماح تاعكم يكبركم في عينين بناتكم ولا ولادكم، parce que شا تقول؟ تقول malgré tout شا درت انا، ما سمحت لي، وقفت معايا وعطاتني la confiance تاعها، نروح مع اما كيما هتقول لي ندير. ما تسمحوش ولادكم وما تحطميش ولادكم على جال حاجة تعثر شاريها. كيما تعثرت طاحت، اللي يطيح شي ديروا له؟ تنوضوه، تدوه، تجبروه، تخيطوه، تعاودوا تسقموه، تعاودوا يتمشى هكاك. la même chose الدنيا، تعثرت، طاحت، انقردت، جبريها ووقفيها وعاونيها وعطيها push-up وخليها تزيد تروح، ولا عاود خطأت normal. l'essentiel قرايتها عمرها لا تسمح فيها، عمرك ما تحبسيها قرايتها على هذا الشيء. تفضلي حبيبتي. اي، قلت لك اختي سليمه، après موراها قلت لك قعدت في الدار et tout. هيا عام مورا عام، من بعد ولا عندي 19، خطبني واحد. كي جا خطبني واحد، هما شغل دارنا ساكتين، بصح شغل باغيين يصيبوا الحل en même temps، فهمتيني؟ الحق بابا وين يقول لماما ندوها بالك لتونس، بالك وين، الطفلة ما تقعدش هكا. و le temps اللي صرالي هذاك قاعدين يقولوا لي قولي شكون، قولي كدا. انا ما بغيتش نجبد، خفت كاش ما طيح روح ولا، فهمتيني اختي سليمه؟ اصلا كنت نسيتو اصلا خليقتو كي دايره. المهم، استغفر الله. ايا قلت لك ومن بعد ولا عندي وداركم صوتوك ولا ما داروا لك والو؟ واه، خلينا نكمل لك، جاني خطاب. صح حبيبتي. ايا جاي خطاب، قبلنا منا. انا كنت باغي نهرب من دارنا، نكذب عليك؟ شوف، كان كلش مغلوق عليا، ما كنت عايشه في حفره، فهمتي؟ لا التليفون كنت دايرتو بالتخبيه، من بعد يفيقوا لي ونعاود زعما ندير واحد اخر باش نتونس بيه من بعد، فهمتي كي كانت حياتي؟ il fallait pas، il fallait pas. انا ما نكذبش عليك، انا تصرالي بعيد الشر ما نعطي الحرية لبناتي، normal، عادي، كلنا خطاؤون وخير خطاؤون التوابون. والانسان اللي يوقف مع ولادها ماشي اللي يسمح فيهم في نص الطريق. قال لك في السراء والضراء، صار لها كيما الزواج، هذا هو ولدك في الحياه. هذه هي حياه، ما فيها مشاكل وفيها مصاعب وفيها تعثرات. ما تسمحوش ولادكم، تفضلي، ما تحقروهمش. يا ومن بعد قلت لك خطبني واحد، قبلنا. وخيطوك؟ وبعدين نخمم فيها. خيطوك ولا خيطوك ولا لا؟ هي ومن بعد انا قاعدة نحوس على في les réseaux هكا، شفتي منين داك يحطوا هذيك زعما تاع وحده تخيط ومن en noir، شفت وحده، ايا كونتاكتيتها تجي للدار. هذه هي من سطيف، زعما déplacer. ما تقوليش، ما تقوليش مين، صحيح. المهم، ايا قلت لماما، قلت لها voilà voilà، هاني لقيت وحده وكذا وكذا. كونتاكتيناها، جات عندي وفراتها لي وكامل ومنا زعما ما تمشيش هادي jours ومنا. المهم، صرا لي صرا، ايا دارنا قالك c'est bon، الطفلة لاباس عليها ومنا، الحمد لله. ومن بعد هذا السيد اللي كان خاطبني ما تفاهمت معاه، كان يضل ينقرش ومن انا قلت، خممت، قلت ماشي في دارنا راني مغلوقه، نزيد نروح نغلق مع بنادم نزيد مغلوقه اكثر من ماليه، فهمتيني اختي؟ حبسنا الخطبه. كي حبسنا الخطبة تاني كملتها في الدار ومن بعد عرفت واحد فاني في فيسبوك. اي عرفتو، بدينا نهضرو، شو ça va، لاباس، كدا كدا كدا، وانا غير قاعدة غير في الدار. ايام بعد هذا السيد قال لك زعما باش تولي بيناتنا حاجة sérieux لازم نتلاقاو. ما نكذبش عليك، تلاقيت بيه بصح هذيك تاع 5 دقايق. قلت له روح نشرو صوالح، رحت معاه وولينا، ما صرا والو اختي. ومن بعد هذا السيد قال لك بغاني وكاع، قال لك غير انت اللي نديك. وانا نكذب عليك اختي، شغل خفت انا هذيك اللي درتها ما تكونش نجحت لي. حكيت له، قلت له هاي كيفه، هاي كيفه. امني وقعد معايا ومنا بعد دارهم ما قبلونيش، ما قبلوش يتزوج بيا. قالوا له ما تديش وحده زعما من هاد الاصل، parce que هما يحبوا يدوا غير ما بيناتهم. ايا اختي ساني وانايا في دارهم وصرا اللي صرا، وانا دارنا شغل زعما ثاني وقفت زعما مع دار على دارنا، فهمتي؟ جا خطبني و قلت لك ما حكيت له، وليلة الدخلة يا قلت لك شغل ما هكا ما هكا اختي سليمة، شغل هو صابني شغل مزيرة، بصح ما كاينش زعما هذاك اللي لازم يكون. ما يكونش حتى عزبه، ما هي ما يكونش، c'est pas forcément. شو كي حابة الدجاجة هذه باش الدم هذوك غير اللي مخيطين جدد اللي يسيل الدم بزاف parce que الجرح طردقه. هذه حشوه، هذه هذا غشاء اسمه غشاء بكر، هذه كيما الشمه، شي باقا تاع الشمه هكا. اذا كانت la force تسيل واحد شوية هكا تاع صفوريه مخلطه مع الاخر شوية تاع دم، واذا كان فهمتي حبيبتي، اذا كانت مزيره مزيره مزيره، فهمتي، عادي. مش باغي ندخل في هاد ال détails. ها كيف من بعد قلت لك السيد acceptاني ومنه وعادي، بصح واش اختي سليمة ما تزوجت بيه ولا في كل دورة زعما يصاب بيناتنا نقاش. يعايرك ما عنديش بيها. بزاف الزواجية، en tout cas عندي à peu près عام نتعاير، يا العاملة يا الفاعلة يا الصانعة يا اللي فيك يا اللي كدا يا اللي كدا، منين داك نضرب منين داك منا. mais الحمد لله، انا juste عيطت باش au moins بالك كاين بنات صغار يسمعوا فيك، بالك كاين des mineures، نقول لهم ما ديروش confiance حتى واحد، خوكم ما ديريش فيه confiance. شوف هاد الصوالح parce que تولي لك ندامه، parce que انا دوكا ولات لي ندامه. خبرتيه شتي؟ شغل كي تعرفي روحك بلي حتكملي حياتك هكا مع راجل، شغل غير تجي l'occasion يعايرك، ولا غير كش ما ديري له تتعايري، ولا كذب عليك تنضري اكثر من اللي تنضربي.